السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم مشاهدي قناة فوائد منوعة. قبل أن نبدأ في هذا الفيديو لا تنسوا دعمنا إخوتي بوضع علامة لايك لهذا الفيديو، الإعجاب في الفيديو، وإضافة تعليق من عندكم، والاشتراك في القناة لدعمنا. جزاكم الله خيرا. اليوم أقدم لكم وصفة طبيعية رائعة ومجربة بإذن الله تعالى لعلاج السعال، يعني تعالج السعال المزمن مهما كان نوعه للصغار وللكبار، وهي طبيعية وليس لها أي أضرار جانبية. مكونات الوصفة وهي بيض السمان، ولدينا هنا الياورت أو اسمه في الدول العربية الزبادي. طريقة الاستعمال: نقوم بوضع بيضة واحدة فقط، يكون بيض ني، نفقسها في علبة الياورت ونخلط جيدا، نقوم بالخلط جيدا. بعد ذلك نتناوله مباشرة. نستعملها مرتين أو ثلاثة، يعني يبدأ المفعول يعني بعد المرة الثانية بإذن الله تعالى. يعني هذه الوصفة يعني ممتازة جدا، تغنيكم عن الأدوية الطبية المليئة بالكيماويات، كما أن لها منافع أخرى. بيض السمان كما تعرف له منافع كبيرة، يعني فيتامينات وبروتينات إلى آخره. أما إذا كنتم لا تستطيعون أو لا تتحملون البيض الني، قوموا ب يعني طبخه في الماء، وتناولوا حبتين يعني صباحا بعد يعني على الساعة 9 أو 10 بعد الفطور. إن شاء الله أكون قد أفدتكم إخوتي. شكرا لكم على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.